السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناتي. واليوم جيت نقدم لكم واحد الفقاس صحي بزاف وزوين، كنقدموه بالدقيق الكامل القمح بالنخاله ديالو. المهم استعملت فيه واحد 5 البيضات صغار، ودرت فيه واحد دانون و sachet ديال ال vanille، خماره، شوية ديال 2 معالق ديال زرعه الكتان وجنجلان وحبه حلاوة. المهم اللي عندكم نتوما متوفر كديروه. واحد كاس ديال زيت البلدية وطحين complet كيف ما كتشوفوا بالنخاله ديالو، شوية د الملحة صافي، وكتخلطوا كلشي في الخلاط الكهربائي. يعني ساهل، ما كيحتاجش منكم بزاف ديال الوقت. كتخلطوا المكونات مع السكر، نص كاس ديال السكر والزيت ودانون، كلشي كتخلطوه في الخلاط الكهربائي. من بعد كتحطوا دوك الزرارع اللي بغيتو، اللي عندكم نتوما، اللي متوفر عندكم، ماشي ضروري بحال هادشي اللي دريت انا، اللي عندكم نتوما. كتحطوا كلشي كتخلطوه مع بعضياتو، وشوية ديال اللوز والكركاع كيكونوا مفزكين من قبل، وشوية الزبيب. المهم اللي عندكم متوفر، الا كان اللوز بوحدو مزيان، الكركاع ماشي مشكل، بحال بحال. المهم كتخلطوا كلشي في هذا ال bol، كتحركوا كلشي وكتعاودوا كتزيدوا شوية ديال، كتزيدوا الطحين complet حسب الخليط. يعني الا كان الطحين كيشرب نتوما عينكم ميزانكم، ما تكونش العجينة خفيفة وما تكونش عاوتاني قاصحة بزاف. المهم انا هنا كنزيد الطحين على حسب الخليط ديالي، وكنشوف كيفاش غادي يطلع، واش لا ما خصهاش تكون قاصحة. المهم كنزيدوا هاد الخماره. انا المهم درت هاد الفقاس هذا في الدار، قلت الله نشاركو معاكم، علاش لا، حيت كيجي زوين بزاف وما بقاش كيخطاني، دائما تنديرو. كيف ما كتشوفوا العجينة هي هذه، ما خفيفة ما قاصحة صافي. كنكون وجدت واحد صفر د البيضة مع شوية ديال الشكلاط مر، وشوية ديال ال vanille، وشوية ديال سميتو هذيك، شوية ديال القهوة سريعة الذوبان. المهم كنديروا حريبلات كيف ما كتشوفوا بحال هكايا، وكنحطوهم في الطاوه، كندهنوهم، كترشوهم بداكشي اللي عندكم، بجنجلان. انا درت الجنجلان، شوية ال pavot حتى هو كيجي زوين صافي. وكنكونوا ما كنحطوهم في الفران، عاد كنشعلوا عليهم الفران، ما كيكونش سخون من قبل صافي. كتخلي العافية عليه مهيله وكيطيب غير من التحت. ملي كيطيب من التحت كنحيدو وكنغطي عليه. من بعد كدوز واحد الساعة ولا ساعتين حتى يبرد تماما، عاد باش كنقطعوه ونعاودو ثاني نردوه يطيب صافي. كيتحمر، كيجي زوين وبنين وكيشبع وصحي. بصراحة انا راه درتو ناقص بزاف السكر، درت غير نص كاس ديال السكر كيف ما كتشوفوا هو هذا. جربوه وردوا عليا، ومرحبا بكم في قناتي. شكرا.